هجمات غاضبة وغريبة تشنها الأوركا، الحيتان القاتلة. هجمات تستهدف القوارب والمراكب الشراعية، هجمات اتسمت بالحدة والشراسة وأوقعت أضرارا كبيرة وإصابات. في مضيق جبل طارق 30 حوتا غاضبا تحيط باليخت من كل اتجاه، تحاول إغراقه، والخوف والرعب يصيب طاقمه، والخشية من أن يغرق القارب، وتكون النهاية داخل معدة هذه الحيتان العملاقة. هجوم الحيتان تسبب في إتلاف أجزاء من هيكل اليخت، فيما كسرت الدفة ونجا الطاقم بأعجوبة. وعزى الخبراء هذا الهجوم إلى احتمال أن يكون أحد الحيتان قد تعرض في السابق إلى إصابة بواسطة قارب. الحيتان القاتلة تهاجم السفن والقوارب وتربك العلماء. هجوم جبل طارق ليس الوحيد، فقد تسببت سلسلة الهجمات من الحيتان القاتلة على السفن والقوارب قرب السواحل الإسبانية والبرتغالية في إرباك العلماء بسبب تصرفها الغريب. ومنذ بداية العام سجلت العديد من الهجمات ضد سفن وقوارب من قبل الحيتان القاتلة. تسببت الهجمات في إصابة القوارب بأضرار جسيمة وإصابة بعض أفراد طواقمها بكدمات. وفي أحدث حادث كانت شركة هلسيون لليخوت تنقل سفينة بطول 36 قدما إلى المملكة المتحدة من شمال إسبانيا، عندما صدمه حوت قاتل 15 مرة على الأقل، حيث فقدت السفينة التوجيه واضطر طاقمها إلى إعادتها إلى الميناء. الحيتان القاتلة، هجمات منظمة وأسباب مجهولة. من غير المعروف حاليا ما إذا كانت نفس المجموعة من الحيتان القاتلة تنفذ كل هذه الهجمات، لكن الخبراء قالوا أنه من غير المرجح أن تقوم مجموعات مختلفة بتنفيذ مثل هذه الهجمات المنظمة بشكل مشابه. هجمات الحوت القاتل اضطرت السلطات الإسبانية إلى منع المراكب الشراعية التي يقل طولها عن 15 مترا من الإبحار مؤقتا قبالة قسم من سواحلها، وتحديدا الشمال الغربي، بعد تعرض عدد منها لهجمات من حيتان قاتلة خلال الأسابيع الأخيرة. الحوت القاتل أو أوروكا هو حوت مسنن ينتمي إلى عائلة الدلافين المحيطية، وهو أكبر الأنواع فيها. تتميز الحيتان القاتلة بنظام غذائي متنوع، يتغذى البعض حصرا على الأسماك، بينما يصطاد آخرون الثدييات البحرية مثل الفقمات وغيرها من أنواع الدولفين. ورغم هجماتها التي تستهدف السفن والقوارب، لا تمثل الحيتان القاتلة تهديدا للإنسان. يصل وزن الحيتان القاتلة إلى 6 أطنان وطولها إلى 10 أمتار. تعيش الحيتان القاتلة في جميع محيطات العالم، ولكنها تفضل العيش في المناطق الساحلية الباردة مثل ألاسكا، جزيرة أوركاس، أمريكا. ما هو السبب وراء مهاجمة الحيتان للسفن والقوارب؟ شاركنا برأيك.